السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من قناة الشارع الألماني مع محمود التلباني. Wie sagt man die Zeit؟ كيف تتحقق من الوقت؟ ولكن الطريقة الغير رسمية دي inoffizielle Uhrzeit. الحلقة اللي فاتت احنا اتكلمنا عن دي offizielle Uhrzeit اللي هي الساعة الرسمية اللي بتستخدمها في حاجات رسمية زي مثلا العمل، بتقوم بحاجة رسمية. فالنهاردة عايزين نتعلم الطريقة الغير رسمية، لو مثلا في الشارع أو مع صديق أو أي حاجة غير رسمية. تمام؟ طيب، خلونا نبدأ عشان ما نضيعش وقت. Zeit in Umgangssprache يعني الوقت باللغة العامية. طبعا احنا عرفنا من الحلقة اللي فاتت لما تحب تسأل عن الوقت في spät ist es أو في الأور ist es. طيب، لو الساعة عندنا واحدة الصبح أو واحدة الظهر هنقول Es ist eins. Es ist eins. لو الساعة 2 الصبح أو الظهر هنقول Es ist zwei. Es ist zwei. الساعة 2 5 Es ist fünf. 8 Es ist acht. 11 Es ist elf. برضو مش محتاج غير حفظك للأرقام والموضوع سهل جدا. طيب، لو الساعة 12 اللي هي الظهر هتبقى Es ist zwölf. لو الساعة 12 اللي هي منتصف الليل اللي هي الساعة 0 هتبقى Es ist 12 أو هتبقى Es ist Mitternacht. Mitternacht اللي هي منتصف الليل. جميل. طيب، دي بالنسبة للساعات لو هي 2 3 4. طب لو في بقى دقائق، قبل ما نتعرف ازاي تبقى في دقائق في اللغة العامية او في دي inoffizielle Uhrzeit بنستخدم مثلا زي كلمة ربع ساعة، نص ساعة. فعندنا 15 دقيقة 15 Minuten ist gleich تساوي Viertel يعني ربع ساعة. 30 Minuten ist gleich eine halbe Stunde. جميل. الربع ساعة بنقول Viertel والنص ساعة بنقول halbe Stunde. خلونا ناخد أمثلة علشان الموضوع يتضح معانا. لو الساعة دلوقتي 1:05 الصبح أو في الظهيرة هنقول Es ist 1:05. Es ist 1:05 يعني 5 بعد الواحد. 5 بتقول الدقايق وبعد كده بتقول دوت. الساعة دلوقتي 5 بعد الواحد يعني 5 دقايق بعد واحدة. جميل. طيب، لو الساعة 1:10 هتقول Es ist 10:01. 21 Es ist 20:01. 41 Es ist 20:02. هنا بقى بنقول قبل، لأن الساعة دلوقتي 20 دقيقة قبل الاتنين. جميل. يبقى نركز إن هنا بنقول قبل الاتنين. طيب، وبرضو كمان شوية هجيب لكم صورة هتوضح وتسهل الموضوع ده جدا. طيب، لو الساعة دلوقتي 1:15 هنقول Es ist Viertel nach 1. Es ist Viertel nach 1. Viertel ربع جاية من 4. 4 فربع Viertel عشان تسهل حفظها. طيب، لو الساعة 1:45 45 ديت يعني الساعة 2:15 فهتبقى Es ist Viertel vor 2. Es ist Viertel vor 2 يعني ربع قبل الاتنين. جميل. انا جايب لكم المثالين مع بعض بحيث ان انتوا تلاحظوا الفروقات اللي ما بينهم. طب لو الساعة 1:50 او اللي هي 13:50 هتبقى Es ist 10 vor 2 يعني 10 دقايق قبل الاتنين. 1:55 Es ist 5 vor 2 هنا قبل. طيب، ده معناته ايه؟ اني النص الاولاني بنقول nach والنص التاني بنقول vor. يعني من 1:05 nach 1 لحد 29 بنقول nach. 30 هتبقى halb. بعد 30 بنبتدي نقول vor وهبين لكم دوت بصورة. طيب، نكمل الأمثلة. لو الساعة 1:30
يعني خلاص هي بقت نص الاتنين، خلاص داخلة على الاتنين اهي. هتبقى es ist halb zwei. es ist halb zwei. لو الساعة 1:25 هتبقى es ist 5:30، يعني 5 دقايق قبل نص الاتنين. مش دي كده هو 5 دقايق قبل نص الاتنين؟ مش احنا لسه متفقين ان هي es ist halb zwei هنا؟ طب هنا 5 قبل halb zwei، 5 قبل نص الاتنين دي اللي هي 1:25. جميل. طيب لو الساعة 1:35 هتبقى es ist 5:30. لاحظتوا هنا بعد النص بقت nach. طيب عندنا بقى لو فاضل دقيقتين، دقيقة، 3 دقايق، الحاجات دي بتتقال ازاي؟ مثلا لو عندنا الساعة 5:58 هتبقى es ist kurz vor 6. es ist kurz vor 6، يعني خلاص اللي هو 6 إلا حاجة بسيطة زي ما بنقول كده. طب لو 5:59 هتبقى es ist gleich 6. 5:57 يعني خلاص 6 اهي، هتبقى es ist fast 6. كل دولت ليهم نفس المعنى، تقدر تستخدمهم هنا، تقدر تستخدم gleich هنا، تقدر تستخدم gleich هنا، تقدر تستخدم kurz. طيب ناخد مثال كمان. لو الساعة 9:33 فهتبقى ايه؟ es ist kurz nach halb 10. هنا 9:33 يعني حبة بسيطة جدا بعد نص 10 اهي 33. مش لو كانت 30 هتبقى halb 10. طب في هنا 3 يعني حاجة بسيطة، هتبقى es ist kurz nach halb 10. فأقول لك هنا es ist gleich halb 10، يعني خلاص اهيت على وشك ان هي تبقى halb 10. وهنا es ist fast halb 10، وبرضو نقدر نستخدم es ist kurz vor halb 10 طبعا. وزي ما انا كاتب لكم هنا هوت في الصورة ديت توضيحية، ان هنا بنستخدم nach، وهنا بنستخدم vor، وهنا دي بتبقى halb، وهنا viertel. فهي الحاجات بس هتبقى حفظ شوية انك انت تحفظ فئات الحاجات البسيطة ديت، وبعد كده الموضوع سهل جدا بالممارسة. هتفضل تكتب لنفسك حاجات وتحاول ان انت تقولها وترجع للقواعد اللي احنا قلناها. وزي ما الصورة هنا هو ديت بتوضح ان دوت ناخ وهنا فور. فأي حاجة مثلا لو الساعة 3:15 هتبقى es ist 20:3. خلص الموضوع. هنا قبل يعني مثلا الساعة 4:10 هتبقى 10:10، هتبقى es ist 10:04. خلص الموضوع. فأتمنى يكون الموضوع بسيط. لو حد عنده أي ملحوظة أو أي حاجة استفسار اكتبلي في الكومنتس تحت. لو عندك أي حاجة مش عارف تقولها أو في أي مفهوم أي جملة أو معلومة ما فهمتهاش اكتبلي في الكومنتس تحت وأنا إن شاء الله هجاوبك. Wenn dir das Video gefallen hat und etwas davon gelernt hast, bitte vergiss nicht meinen YouTube-Kanal abonnieren und einen Daumen hoch zu geben. Ich sage Tschüss, bis zum nächsten Mal, euer Mahmoud. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Shabab.